وفي ارتباط ما بين الضغط والسكر؟ يعني دايما كده عندك ضغط يبقى هيجيلك سكر ولا لا؟ هما مش مترابطين طول الوقت، بس في حاجه بتجمع بينهم، العادات الغذائيه الغلط. يعني اللي بياكل سكر كتير غالبا بياكل ملح كتير، بياكل دهون عاليه، فهي كلها امراض ميتابوليك، يعني ليها علاقه بالتغذيه السلبيه.